كبيرة، انتم جاي تزرعون الفتنة، عيب هذا الكلام. كان يقول كلامك ما بيه يحكي ويغلط، اخر شيء كان يلتفت علي، هذا ايش قال لي؟ قال له شوف هذا ايش يقول له، شوف هذا ايش يقول لبابا، قال له شوف هذا ايش كاتب لك، كاتب لك عيب هذا الكلام هذا. هو التفت علي، عرفني، ما عرفني من الاسم يا علي مدد، عرفني من الصورة مال ناشونال جيوغرافيك. كان يقول لي ابو رضا انت احترم، دافع للسنة، عمي ما يخالف ادافع للسنة، ولا اني اقوم اخذ مؤونة من الصليبيين واخذ مؤونة من الدول الملحدين. زين ابو رضا الادب سز قاعد يريدني اغلط عليه واسب اسب الشيعة، ادب سز. انا اجي اسب لك اصغر شيعي ما اسبه. هذا ابو حسن. اني صعدت قلت لكم هنالك، قلت لهم عمي اطفئوا الفتنة، عيب عليكم، عيب عيب، انت قاعد تسبه وقاعد تحكي عليه، لك مهما يكون هو رجل شيخ دارس كتب يا ابو كتب، شيء ثاني انت منو يمه؟ لك انت بورقه ما يقلبك، لك بورقه ما يقلبك، شيء ثاني. حتى ابو حسين، لك ابو حسين منو؟ ذاك يوم دخل ابو حسين للتيك توك، هذاك اليوم ودرس له كتب ودخل للتيك توك، لكن الرجل صار له سنين، صار له سنين، صار له سنين يناظر، معروف على التواصل الاجتماعي بالاذاعات، معروف الشيخ احمد الامامي. انت شو موصلك يمه؟ انت قاعد تسبه وتلعن به، قاعد المثل يقول ما يلوح عنب حامض عنه، يقول حس على نفسه وصعد لي قال ابو رضا انا احبك، انا اعرفك انت شنو ابو رضا، ولكن انت لا تقف جانب الباطل. لك شنو باطل؟ لك شنو باطل؟ تبيني اشتغل على حسابك وانا باشر عقبه اطب للقبر؟ بشرفك شايف لك ايش تربيه السز. شوف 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 هذا ابو احمد الموالي، شوف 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 شو يكتب لها لهاي المرة، باوع شوف شو يكتب لها لهاي، يقول لها انت شوف انت ابو رضا، باوع باوع، يقول انت ابو رضا اعتفي ما ادري شنو، كاتبت له لا اني امه، باوع اخذ لك هيك ناس سفله، شوف خذ لك هيك ناس سفله، شوفها تشوف، شوف السفله، شوف الانحطاط، الانحطاط وين وصل. هذا بكل الناس منافقين. هسه هنا يجي هنا بهذا البث يتبجح، كل بث يتكلم على محاور.